السلام عليكم. موضوع اليوم عن كتابين من أهم الكتب حقيقة اللي أنا سمعتهم في حياتي. كتاب لغات الحب الخمسة وكتاب الرجال من المريخ والنساء من الزهرة. الكتابين في يهتموا بتطوير العلاقات، الكتابين يهتموا برضو بتطوير الذات. الكتب جميلة جدا ومهم انه واحد يسمعها لانها حقيقة داخلة في حياتنا بشكل مباشر وكبير. الكتاب الاول تقدر تقول انه يتكلم بطريقة القصص اللي هو لغات الحب، بطريقة القصص كده ويجيب المعنى يدرجه داخل القصة. اما الكتاب الثاني حقيقة صعب لانه ما يتكلم بقصص، يجيبها معلومات واحد اثنين ثلاثة، لكن في الاخير الكتابين فولة وانقسموا نفس الموضوع. فانا راح احاول الخصهم واتمنى اني ما اخرب هذا الشيء، يعني ما اخرب الكتاب، راح احاول اجيب بما اشار له هنا وهنا لانه الاثنين نفس الموضوع. طبعا انا راح اخذ كتاب لغات الحب هو الاساس وابني عليه لانه واضح وسهل ومواضيعه سهله وجميله. وعلى طول الكتاب اول ما يبدا يخش على طول يديك فكره، يقول لك انه ما ينفع واحد يتكلم مع واحد بلغه هو ما يفهمها، فما راح يفهم ايش يبغى يقول له بالضبط. فلو كان صيني حب واحده امريكيه وقال لها بالصيني انا احبك، هي ما فهمت العبارة هذه، فبالتالي هي ما حتفهم انه هو يحبها. وهنا يقول لك حيكتفوا بالاشارات وما حيوصلوا لعمق العلاقة الجيدة. فالكتاب بادئ بهذه الطريقة انه يوضح لك انه اللغات مهمة وهي مفاتيح. والكتاب مقسم على 5 عناوين اللي هي 5 لغات، سماها لغة التحفيز ولغة قضاء الوقت والهدايا والخدمية والحميمية. ولازم تفهم هنا عزيزي انه الكتاب يقول لك انه كل اللغات هذه مستخدمه، ولكن انه في لغه تكون مفضله عند شخص اكثر من لغه، لكن كل اللغات مستخدمه مع الزوجه او مع الناس اجمالا. يدخل عليك الكاتب هنا على طول بلغه التحفيز ويقول لك انه لغه التحفيز مهمه جدا، وهذه اللغه على فكره دائما مفضله عند الرجال، بينما الحريم دائما يفضلوا لغه قضاء الوقت. اللغة هنا يعني يديك أول شيء معاني لها ويشرحها، وكمان في نفس الوقت يعطيك قصة بعدين. فيقول لك من المعاني أو من الأمثلة، أنت عارف لو أنت أهلك فرضا يبغوك توديهم السوق، فأنت قاعد طول الطريق تنكد عليهم، أنا ما في إلا أنا طفشان، أنا عندي عيال، أنا مشغول، وديتهم في الأخير السوق غصبا عنك. على فكرة يقول لك شوف المشوار هذا اللي أنت وديتهم هو ما منه فايدة، لأنك أنت بذلت الجهد ولكن أنت نكدت عليهم، عارف خربت عليهم الجو كله. ونفس الحكايه ممكن الحرمه تطبخ طبخه وهي تطبخ او هي بتغسل النحاس، ما في الا انا، اروح جيب شغاله تراك قرفت انا. الكلام هذا اللي هي بتقوله حيوصل للرجال، على فكره برغم ان هي سوت الاكل بتسوى على فكره ما حيقول لها شكرا. على طول الكاتب يقرن لك باي موقف يقرنه بقصه، ولكن ينبهك انه كل القصص اللي يذكرها برغم انها حقيقيه بس انها اسماء مستعاره، وانا انبهك انه الاسماء كمان اللي عندي مستعاره لاني ماني حافظ الاسماء الا في الكتاب. فيحكي قصة بيتي ومايكل، ويقول لك انه هذول جولو واشتكوا له العلاقة الزوجية اللي بينهم انه ما عاد في حب ويبغى يتطلق وهكذا. فيجي ينبه يقول اول شيء انتوا استخدموا لغة الحب التحفيز عشان تشوفوا، وهو على فكرة اكتشف اللغات الثانية من حالات مع ناس. ففي البداية يقول أنا هنا قلت لهم استخدموا لغة التحفيز، وقال لها أي شيء يسويه مايكل، لو سدد الفاتورة، لو رمى الزبالة، قولي له شكرا واشكريه باستمرار. وحقيقة هذا حتى ربنا يقول لك ولئن شكرتم لازيدنكم، يعني ما الكتاب لكن انه فعلا اشكر عشان الواحد ينبسط ويديك اكثر. هنا يدخل في حياتهم ويقول وتحكي له عن مشكلة موجودة، منها المشكلة تقول انه انا طلبت منه انه يضرب الغرفة حقت النوم بوية وما ضربها من فترة طويلة. فسألها انت كم مرة طلبتي منه الطلب هذا؟ قالت طلبت منه مرة كثير. يعني قال لها طب من كم انت تطلبي؟ قالت يمكن اكثر من 6 شهور وانا اطلب منه يضرب الغرفة بوي هو مجمد. قال لها ترى انا اقول لك لا عاد تطلبي منه هذا الطلب. قالت طيب كيف يعني انا ابغى اضرب غرفة النوم بوي؟ قال لا انا اقول لك لا عاد تطلبي منه هذا الطلب. الرجل الى الان هو زعلان منك، لما يحبك او انه ينبسط منك ترى هو اوتوماتيكلي راح يضرب بوي، لانه هو يعرف انك انت تبغي يضرب بوي، هو مو عارف بس انه زعلان منك او من طريقه طلبك. اتفق معاهم الكاتب انه راح يتواصل مع كل واحد لوحده عشان يفهم عمق التاثر باللغه هذه اللي هي لغه التحفيز، وانه راح يتكلم معاهم بعد شهرين، راح يتركهم يستخدموها ويشوف ايش النتائج. وفعلا بعد شهرين كان اتكلم مع الزوج كان راضي رضا تام جدا على هذه اللغة ومبسوط جدا من حرمته، لكن الزوجة ما كانت سعيدة وكانت عندها مشاكل ما زالت. فلما اتكلم معها اكتشف انه هي ما تأثر فيها لغة التحفيز كثير، ولكن تأثر فيها لغة الوقت، وكان زوجها ما يقعد معاها، ما زال دوامه طويل وخروجه كثير.
لا ينتقل الكاتب هنا للغة ثانية يشرح لك ويديك كثير من المفاتيح في هذه اللغة وإنها مهمة. وهنا حقيقة كتاب المريخ أصلا ما ينتقل للغات، على طول يعطيك هنا معلومات كده دش كلام. ولكن هنا هذه اللغة مهمة جدا، لازم تعرف إنه هي في علاقاتك الزوجية وغير الزوجية، على فكرة هي مع علاقتك مع الناس جميعا. واحنا عندنا مشكله في المجتمع انه عارف احيانا الاب يبغى يمدح عياله او يبغى يقول لهم، يبغى يحفزهم، يبغى يقول لولده يا ولد يصير شاطر، فايش يقول؟ يقول له ليه ما انت زي فلان او ليه ما انت زي ولد عمك. وهذه مشكله كبيره. المفروض انه انت تقول له يعني ولد يصير شاطر وانتهى الموضوع، لا تقارنه باحد. حتى هنا تحكى قصه في هذا الصدد انه مره واحد ولد فرنسي ابوه يقول له نابليون لما كان في عمرك كان الاول على صف. قام الولد رد عليه قال له يا بابا نابليون لما كان في عمرك كان امبراطور اوروبا. السلام عليكم. استكمالا لموضوع امس، ولكن قبل لا ادخل في الفقره الثانيه، اهميه الكتاب اللي بنتكلم عنه انه الناس الغالبيه اتكلم عن المتزوجين اللي ما قرأوا هذه الكتب ولا يعرفوها عنده مشاكل زوجيه. المسكين يحسب انه مشاكله الزوجيه هذه هو الوحيد اللي مر فيها وما قد احد مرت عليه، وما هو عارف انه المشاكل هذه في كل بيت وفي كل ارض. يا راجل الرجال اللي في الصين ترى مر بنفس المشاكل اللي انت مريت فيها، والحرمه نفسها والحرمه كذلك، والرجل اللي في امريكا بنفس المشاكل هذه مر فيها. وعلى فكره في كتب موضوعه لحل هذه المشاكل، فالكتاب يقمع اهميته انك تعرف الحلول اللي وضعت لهذه المشاكل اللي انت تمر فيها اليوميه والحياه العاديه. اضف الى ذلك انه لو جينا نتكلم عن الكتاب هذا في معلومات انت ما تعرفها، دي مصيبه. يعني انت عارف في ناس ما يعرف انه اصلا في لغات حب 5، انت لما تعرف ايش هي وايش يقولوا تعرف تمشي في حياتك زي الحلاوه. فلا تحسب انه المشاكل اللي بتمر عليك كونك انت عريس جديد انه هذه المشاكل انت الوحيد اللي مريت بيها او انها مختلفه. يا حبيبي كل العالم مر بهذه المشاكل وما في بيت الا فيه له مشاكل. لذلك هم يحطوا دورات اللي قبل الزواج عشان يعلموك، عارف زي اللي يقول لك امامك مطب. يا حبيبي كل واحد بيعدي في الشارع ده بياكل المطب، مكتوبه لوحه امامك مطب، فلا تنفجع لما تاكل المطب. هم بيعطوك دورات قبل الزواج وكذا عشان ينبهوك انه انتبه حتاكل المطب ده، فانت لما يكون حتكون حاسب حسابك امورك بالسليم. نكمل الموضوع. طبعا صاحبنا فعلا ضرب لها البويه وكان مبسوط جدا، لكن هي ما كانت مبسوطه. فلما عمل معاها الدكتور مقابله مره ثانيه اتصل عليهم واستفسر، عرف انه هي عندها مشكله في هذه اللغه وهذه مو لغتها، ولغتها كانت هي لغه تكريس الوقت، او هو طبعا يقول في الكتاب تكريس الوقت، او انك تقول لغه قضاء الوقت زي ما هي مكتوبه في النساء من المريخ، فالنساء من الزهره. هذا اللغه هي عباره عن ايش؟ انك انت لازم تفهم انه كل شيء يبغى له وقت. يعني انت ينفع تقول لي انا موظف وما بتعطي وظيفتك وقت؟ يا حبيبي طب حتترفد انت، يعني هتنفصل. يعني انت تنفع تقول لي انا طالب وبذاكر بس بدون ما اعطي المذاكره وقت؟ يعني كيف حتذاكر؟ يعني فهمني. انت لازم تاخذ وقت عشان تذاكر، لازم تاخذ وقت. ما ينفع انت زوج او انت عريس او انت اللي يكون وما تعطي اهلك وقت. طيب كيف اعطيهم وقت؟ هنا السؤال. هنا يتكلم الكاتب يقول لك انه الوقت اللي تحتاجه الحرمه او المراه هو الوقت اللي انت تكون مركز معاها. يعني مو تقول لي انا كل يوم راجع البيت، احنا عارفين احنا ما بتنام في الشارع، انت بتنام في البيت وبتقعد تتفرج تلفزيون ومباريات وكوره واللي يكون من بلا ولا اخبار انت معاهم، لكن انت ما انت مركز. لازم تكون معاها في البيت مركز، يعني تتكلم معاها ويعطيك حلول طبعا وينبهك قبلها انه لازم تكون مركز. يعني انت ما ينفع تتكلم مع الطفل بدون ما وانت ماسك الجريده، حتلقى الولد اللي ما بيفهم هذا الغير عاقل بيمسك راسك يدير كده يا بابا طالع فيا. ما ينفع تتكلم معايا وانت ما انت مركز. فيشرح لك هنا يقول لك انت لما تكون قاعد في البيت تيجي تسالها عن 3 اشياء. ايش اهم شيء سويتيه اليوم؟ اعطيني 3 مواقف. تتكلم في ذكرياتك، انت تتكلم في مشاكلك الكبيره. كل يوم عندك جدول ايش حتقول، ايش حتتكلم مع زوجتك فيه. وكمان يعطيك خيارات اكثر، يقول لك يعني انت تشاركها في البيت. يعني انت في البيت روحوا سووا سلطه، سووا حمر، سووا تونه، اطبخ معاها، شاركها في الطبخ. لازم تشاركها في حياتها. اخرجوا برا يا حبيبي، روح اشربوا شاي ب2 مو ستاربكس ب40، لا ب2. لازم تشاركها. روح ممشى امشي معاها. دائما حاول تشاركها.
وحاول تسمع. وهنا كمان ينبه الكتاب على انك لازم تسمع، وينبه الكتاب الثاني اللي هو المريخ انه لازم تسمع وتتعلم تقول اي هذه حتلقاها نص مكتوبه في الكتاب كده اللي هو في المريخ. لازم تحاول تسمع، ولازم تفهم انه ربنا خلق لك اذنين ولسان واحد، يعني اسمع اكثر ما تتكلم. لازم تسمعها، لانك لو انت ما سمعتها هي راح تتكلم برا وراح تكب عفشكم برا البيت، فبالتالي بعدين تجي تقول ليش هي تكلمت اوكي. وهنا ينبه الكتابين انه انت لازم تسمع بدون ما تعطي حلول. مو المطلوب منك انك تعطي حلول، لا تتعب مخك عشان تحل الموضوع. الحرمة لما تتكلم ما تتكلم عشان تبغى حل، تتكلم عشان تفضفض. وطبعا في قصص مذكوره ما بذكرها حقيقه لانها يعني تطول الموضوع، لكن مذكوره قصه في كتاب لغات الحب في هذا الصدد. الحرمه اللي زوجها كل يوم تيجي تشكي مشاكل العمل وما كان يسمع لها زوجها. اما الشغله الثانيه اللي هي الوظيفه، فهنا حتى يذكرها الكتاب المريخ هنا انه اذا كان انت طبعا يجي واحد يتكلم يقول انا عندي وظيفه 8 عملاء، فيقول له حبيبي اعتبر زوجتك هي العميل الثامن واستقبل 7 عملاء، استقبل 7 واعتبر زوجتك هي العميل الثامن، روح كده مركز وارجع البيت بدري واعطيها حقها. لازم تعطيه وقت عشان تزبط العلاقه معك. اخر ما اقوله في موضوع تكريس الوقت انه شغلتين. الشغله الاولى طبعا في كتاب المريخ يذكر لك انه انتبه لو سمعت الحرمه تقول لك احنا ما طلعنا من زمان، لا تقول لها ترى دوبنا جايين احنا، لانه هي تقصد معنى اخر، تقصد احنا ما خرجنا مع بعض انا وانت من زمان. فبالتالي هنا طبعا الكتاب هناك ينبه شغلتين، ينبه الرجل انه لازم يفهم لما الحرمه تقول لك احنا ما طلعنا من زمان هي تقصد انه ما طلعنا انا وانت طلعه خاصه. اوكي قبل شوي جينا من السوق انا وانت والعيال، بس انا وانت ما طلعنا طلعه خاصه. وينبه هناك الكتاب المراه انه دائما الرجال ترى ما بيفهمك صح، فعبري بطريقه واضحه، لانه الرجال يبغى 1+1، ما يبغى اللخبطه، تقولي له كذا وقصدي كذا، الكلام لك والمعنى غيرك. اما الشغله الثانيه اللي في هذا الصدد انه اي علاقه تخش فيها الصحبه تصير علاقه فانتاستيك مره حلوه. فخلي بالك انه العلاقه ما بين الاب والابن او الزوج والزوجه او الام وابنها او انت والناس في الشارع، انت والحلاق فرضا، انت والنجار، الا يكون انت وراعي البقاله، اذا خش فيها الصحبه ترى العلاقه مره تفرق. فانت عارف الصحبه هي اللي بتفرق في الموضوع. يعني انت لما تصاحب علاقتك الاب والابن هي سلطات عليا ودنيا، عارف اوامر وطاعات، طاعه وامر لا غير، لكن لما تخش الصحبه تفرق. الزوجه نفس الحكايه، والكتابين كانوا كل لفه ومدورانهم بيقول لك صاحب زوجتك، اسمع لها وخليها تصير صديقتك صاحبتك. الرسول وصانا هنا صلى الله عليه وسلم بالحديث الصحيح اللي ورد انه جاك الصحابي سالوا من احق الناس بصحبتي، فقال له امك ثم امك ثم امك ثم ابوك. الموضوع اطول من كده، انا حاولت اختصر واتمنى يكون ما اطلت عليكم. بكره ان شاء الله نكمل لغه الهدايا اللغه الثالثه في كتاب لغه الحب. السلام عليكم. السلام عليكم. قبل لا نبدا نكمل كتاب المريخ لغات الحب، لو انت سمعت زوج او زوجه يتكلموا بهذه الطريقه، يعني الزوج يقول انا والله من زمان انا بعيش حياتي، انا بسافر لوحدي واتمشى، انا تعبت، انا صبرت، تدري انه هذا الوضع دنجر. ونفس الحكايه على فكره لو انك سمعت زوجه تقول انا والله ضاع عمري ابى اشوف حياتي، انا اقول لك الوضع خطير، لانه احنا هنا يبان انه في مشكله. هم شركه، عارف، مجرد ما كل واحد يبدا يتكلم لوحده بدات المشكله. معلومه اخرى انه هذه الكتب وهذه المواضيع ما ينفع انه هي تكون من طرف واحد، لازم تكون بمشاركه بين الطرفين، ولازم الطرفين يتكلموا ويتناقشوا فيها حتى يوصلوا لفهم عميق. يعني انت ما ينفع انت تفهم لوحدك، لانك انت تفهم من ناحيتك انت فقط، انما هي قد تفهمها اصلا وتنظر لمواضيع كثيره من وجهه نظر اخرى. اخر معلومه قبل لا نكمل الموضوع انه اللغات هذه ترى هي كلها مهمه وكلها مستخدمه ومع الازواج او في العلاقات الزوجيه او في العلاقات غير الزوجيه. وعلى فكره انه قد يكون الشخص يستخدم اكثر من لغه، مو شرط يعني انه واحد يكون عنده فقط لغه واحده، لا، لغه لغتين، ممكن اللغه تتغير مع الايام كمان. اللغه الثالثه لغه الهدايا. اللغه هذه مهمه جدا وسهله جدا على فكره، هي اسهل لغه تتعلمها لانها ما فيها الا مصاريف، ما فيها جهد كبير. هنا الفكره في اللغه هذه انه لازم تهدي شريكك في الحياه هدايا باستمرار.
والهدايا يقول لك هنا تختلف من شخص لشخص. يعني لو انت رجل من يناير ما ينفع تعطيها ملاليم، وانت يعني تعطيها حسب المستوى اللي انت فيه، لكن هي اساسا ما تبغى مبالغ كبيره. يعني الفكره انه في متوسط الحال يقول لك اعطيها زهره كل يوم بس. اذا ما تقدر كل يوم يا حبيبي كل اسبوع اعطيها بوكيه ورد ب 20 ريال، ما اظنها مشكله كبيره. يعني هل هذه تفرق؟ نعم تفرق، وكل الفرق. ناهيك اذا كانت حبيبتك هذه او زوجتك او شريكتك هي اساسا لغتها الاساسيه لغه الهدايا. هنا حقيقه كتاب المريخ تناولها بشكل مفصل وجميل اكثر من كتاب لغات الحب، وينبهك انه كتاب المريخ انه الهديه ما تعني كقيمه بالنسبه للزوجه او لشريكك، هي لا تعني قيمتها، هي تعني بالمعنى. الرجل عنده مشكله انه دائما يفهم او هو فاهم انه لو انا اعطيتها هديه فرضا ب5 ريال فهي راح تعطيني حب حق ساعتين، ولو اعطيتها انا هديه فرضا ب100 ريال هي راح تعطيني حب حق اسبوع، ولو انا سفرتها برا السعوديه واخذت تبع لفه في العالم هي تعطيني حب حق 6 شهور، ولو انا اديتها سياره هي تحبني سنتين. لا، هي حتحبك زي الورده وزي السياره، عارف، نفس المده كلها لحظات. يعني الورده اللي انت تكلفت فيها او البوكيه 20 ريال هي نفس السفره اللي انت تكلف فيها او السياره اللي تكلف فيها 100,000 ريال. بالنسبه هذه النقطه مهمه جدا، وهذه اكبر مشكله بيعانوا منها الرجال. رجل اذا جاب لها غرفه نوم غاليه او تكلف في الزواج، انت عارف الرجل احيانا يسافر مع حرمته يا راجل متكلف شيء وشويات وجوازات وسفره وخطه، وهم في السفره هناك يا واد الحرمه زعلانه منه وتنكد عليه ويرجعوا زعلانين وهو اكثر منها زعل. يقول عجيب، يعني انا متكلف هذا كله وتعبان هذا كله وفي الاخير كمان بتنكد علي؟ ايوه حبيبي، وانت فاهم الموضوع غلط. اي شيء سواه ودفع فيه مبالغ كبيره يتوقع انه حياخذ حب كبير، يعرف مدى الحياه كده. تلقاه جايب اثاث غالي، تلقاه جايب له جوال غالي، anyway هو يتوقع في الاخير انه راح ياخذ رده فعل مره عاليه، وهذا الشيء يزعله مره، انه يتفاجئ انه حرمه بعد كم يوم زعلت منه. فبالتالي على العموم هنا لازم تفهم هذه الفكره، انه انت لازم تعطيها هدايا باستمرار ولا تتوقف، وهدايا بسيطه احسن من الهدايا الكبيره الغاليه اللي تكلف عليك وفي الاخير ما بتدي اداء اللي انت تبغاه. وينبهك هنا كمان الكتاب انه يقول لك اهم هديه، وهنا كتاب لغات الحب، انه اهم هديه تقدمها لها اذا كانت زوجتك او شريكك يحب الهدايا، انت تعتبر اكبر هديه. لا يصير لها موقف خطير في حياتها وانت تكون غير موجود في هذا الموقف، فهذه تعتبر كارثه بالنسبه لها. هنا تنبيه انه لو كان لغه شريكك ما هي الهدايا فما تنفع قيمه الاشياء اللي انت تشتريها. قد تشتري انت الدنيا لها كلها بس هي برضه ما مبسوطه منك، لان هي تبغى شيء ثاني، عندها لغه اخرى تتكلم فيها، وهذه اللغه اللي دائما يستخدموها الناس العموم. وزي ما ذكر الكتاب انه اللي هو اخر تنبيه انه فقط انت تعتبر اكبر هديه، فالمواقف المهمه لها اذا كانت مؤلمه او مفرحه لازم انت تكون موجود فيها، لانه عدم وجودك لها حتى لو انك ارسلت الهديه وانت غير موجود في اللحظه ديك تعتبر هديه ما لها قيمه، وهذا شيء مغضب جدا لها وما تنساه، عارف. فعلى العموم اكتفيت، انتهت حلقتنا اليوم اللي هي حلقه الهدايا، وهي حلقه بسيطه وسهله التطبيق. تحياتي حتى الغد، سلام عليكم. السلام عليكم. استكمال لموضوع لغات الحب الخمس من الكتابين، احنا في اللغة الرابعة، اللغة الخدمية. واللغة الخدمية هنا يتكلم عن تنظيف البيت وترتيب العفش وغسيل العيال يعني وتغيير حفايض وتنظيف كل حاجة، حتى يذكرها في الكتاب أشياء أدق من كده اللي هي تنظيف البلاعة والبلاليع وتنظيف قص الشجر، كل النواحي هذه. طبعا هنا خلينا نتفق على شغلة، ترى يا حبيبي انت ما تزوجت الحرمة خدامة، الحرمة ما هي خدامة. انت لما تبقى زوجة غير لما تبقى خدامة، فلازم نفهم انه اللغة الخدمية هي اصلا مقسمة ايش على الاثنين، على الرجل والمرأة. ومن هنا الكتاب هذا المنطلق اللي في الكتاب اساسا، يعني يبي يفهمك انه اللغة الخدمية هي لما الحرمة بتسويها لك هي بتسويها تفضلا، خلينا نقول اكثر مما انه هي واجب. واذا دخلت ناحية الهيبة او الخوف او الاجبار يقول لك انه هذا ما عاد صار لغة حب. وطبعا الكتاب حقيقة يدخل لك هنا بشكل جميل اللي هو كتاب لغات الحب، انه يوصف لك القصة هذه كلها في حكاية. انا ما راح اقول لك الحكاية كاملة، لكن برضه حنص على القصة لانه هو وصفها في قصة، بينما المريخ هنا يذكرها بنقاط مهمة حنجي على ذكرها.
فيدخل بالقصه، يقول لك انه كان في اثنين بيتي وجون، مره اخرى قلنا الاسماء غير صحيحه. anyway بيتي وجوي، بعد ما قعد معاهم الدكتور اتفاجئ انه عندهم مشاكل كثير، وبعدين حلل معاهم برضو قالوا مشاكل اكثر. فخلاص الموضوع قال لهم احنا بدا يدرس المشاكل هذه اللي عندهم، وجد انه بعض المشاكل ناشئه انه كان جو البطل او الرجل كان يعني يبغى حرمته تسوي زي الاشياء اللي تعود عليها امه كانت تسويها، وبيتي اللي هي البنت كانت نفس عندها مشكله اخرى انه كان ابوها يسوي اشياء لامها، فهي كانت تبغى زوجها يسوي نفس الاشياء هذه. فالزوجة هذه بيتي اتعودت في البيت انه تشوف ابوها يشارك امها في غسيل الملابس، في غسيل العيال، في شغلات زي كذا. فهي كانت تتمنى زوجها يسوي لها هذا الشيء، لكن زوجها كان اتعود على شغلة ثانية انه ابوه ما يسوي هذه الاشياء، بينما اتعود على اشياء اخرى اصلا. انه امه كانت اول ما يرجع الاب من البيت فيلقى الاكل جاهز، فهو كان يرجع البيت ما بيلقى الاكل جاهز، فهذا سؤاله مشكلة. فعلى العموم الدكتور لما فهم الموضوع بدا يفهمهم، قال لهم انت لازم انت تفهم انه هذا مو زي ابوكي، ولا يعرف ابوكي كيف كان يتصرف اساسا. وبدا يفهموا نفس الحكايه انه هذه ما هي امك، ولا هي زي الاشياء اللي ما تعرف اصلا امك كيف كانت تتعامل معاكم في البيت. ومن الصدفه انه الاثنين لغتهم حقت الحب هي اللغه الخدميه. فالدكتور هنا قال لهم انا اقول لكم على شغله حلوه، طلعي ورقه يا بيتي وطلع ورقه يا مايكل. فقال لها اكتبي 5 أشياء تتمني انه هو يسوي لك اياها. فكتبت طبعا هي انه ينظف الحديقه ويكب الزباله ويغسل العيال و5 اشياء. قال له طلع 5 أشياء تبغاها تسوي لك اياها. كتب انه تنظف السرير وتطبخ الاكل، اول ما ارجع البيت القى الاكل جاهز، وكتب 5 شغلات. فاعطى الورقه هذه، اخذها من الحرمه اعطاها للرجال، قال له شوف الحرمه دي زوجتك هذه ما تفهم كلمه حبك، ما تفهم الا بهذه اللغه، سوي هذه الاشياء هي تفهم انك انت تحبها، لا تقعد تالف وتحاول تخترع لغه جديده. وقال لها نفس الكلام، الادمي هذا الاشياء هذه لو انت سويتيها يفهم انك انت تحبيه وراح يعاملك بحب. انت ما تسوي الاشياء هذه وتحاول تروح تجيبي له هديه او تروحي تتعبي نفسك على شيء ثاني، حتضيعي وقتك. الرجال هذه عنده اهم من اي شيء. فمن هنا فعلا حل المشكله، وبتجاوب معاهم بعد كده، واتفاجئ انه الموضوع مره اتحسن بالنسبه لهم، ونبههم انه القائمه هذه لا تضيفوا الا كل فتره يعني حاولوا لا تضيفوا طلبات كثير، لكن كل شهر او شهرين اضيفوا طلب واحد، وهكذا انتم حتوصلوا لتوافق ممتاز جدا. طبعا انا قلت القصه على عجاله جدا، وفي الكتاب بالتفصيل المميز وتوضيح اكثر لكل نقطه. فلكن من اهم الاشياء اللي تفهمها انت من القصه هذه انه لو كان الرجل لغته فرضا الخدميه، فهو يحب البيت نظيف مثال، او يحب الاكل يكون جاهز او اللي يكون، والحرمه ما بتسوي له هذا الشيء، بينما بتبذل جهد اكبر في اشياء اخرى. يعني تلقاها بتجيب له هدايا، او انها تبغى تقعد معاه وقت اطول، الا يكون تستخدم لغه اخرى. فتتفاجئ الحرمه انه الرجال بيتغير مزاجه فجاه. لا، هو ما تغير فجاه، هو لغته فرضا تنظيف البيت، فلو دخل في اي وقت البيت لقيه وسخ، حتى لو كانت سهره قبل شوي امس سهرنا سهره حلوه، او انه كان مبسوط منها، فبيرجع يتغير مزاجه. ليه؟ لانه هو لغته لغه ثانيه. فمن هنا يشير الكتاب ويوضحها اكثر في الكتاب هذا الشيء. اما كتاب المريخ فيذكر هنا نقاط مهمه جدا. من اهم النقاط يجي يقول لك انت لو انت سويت حاجه خدميه لحرمتك، او انك قدمت لها خدمه، او هي قدمت لها خدمه، لازم يعني ترفق مع الخدمه كلام، لا يكون جاف. يعني هي لا تكون تسوي الاكل وهي تشتكي، او هي تتحلطم، او انك انت توصلهم السوق وانت كمان تشتكي. عارف مثال، توديهم السوق وانت طول الطريق انا مشغول، انا طفشان، انتوا زهقتوني، ضيعتوا علي المباراه، امس انهزم الاتحاد وانا ما شفت المباراه. لا يا حبيبي انتبه، الكلام ده اللي قلته ضيع المشوار كله على الفاضي. خلاصة المسألة انه ربنا لما يقول لك في القرآن لا تتبعوا صدقاتكم بالمن والأذى، هي الفكرة هنا. انت كل حاجة تقدمها لو انك قدمتها بكلمة حلوة الناس يقبلوها وياخذوها كجميلة، لكن انت لو تسوي اي خدمة وانت عليه وتجيب معاها سب وكلام قاسي، فبالتالي الناس ما يعتبروها اصلا جميلة لك. ويذكر لك الكتاب هنا يقول لك لو كان يعني انت لغة زوجتك هنا هي تحب اللغة الخدمية، فيا حبيبي يعني يقول لك ايش المشكلة؟ لو تقدر تجيب خدامة الحمد لله، ما تقدر تجيب خدامة يقول لك جيب خدامة تشتغل ولو ساعة في اليوم. اليوم هذا اللي انت تقدم لزوجتك هذه الخدمة ترى مرة حتنبسط منك. ليه؟ لانك انت تلمست الشيء اللي تحبه.
ويا حبذا لو انت اللي قدمت الخدمه هذه، او انت ساعدت في شغل البيت وبتساعد باستمرار، يعني تغسل العيال الله يكرمك، تشيل الزبايل، تنظف، ما هي عيبه ترى، ما هي مشكله. والرسول عليه الصلاه والسلام نبهنا هنا، قال خيركم في اهله. والرسول عليه الصلاه والسلام كان يقول انا خيركم في اهلي، وورد عنه في السنه انه كان يساعد اهله في البيت. يا راجل انت تعرف لما تيجي تتكلم مع واحد اليوم يجي يتكلم عن نفسه، يقول لك انا اخلاقي حلوه، انا الناس يقولوا عني كويس، الناس يقولوا انا احسن بني ادم. يا حبيبي هذا تقييم الناس في الشارع، تقييمك في البيت هو الصعب، هو الصعب. انت هنا على المحك، لانه الاخلاق في البيت، الناس في الشارع ما بيشوفوا منك الا كله طيب، انت لابس نظيف وجاي حلو وفايق ورايق وتتكلم وقت ما انت فرحان. انما في البيت التنظيف والنظافه والحمام وغسل، هذا الشيء اللي يسد النفس. تيجي تسأل انت شاطر ونظيف على اولادك ما انت بتغسلهم. فهنا الصعوبه. فلما الرسول عليه الصلاة والسلام يقول لكم خيركم الأفضل فيكم، الأفضل في بيته، هنا الكلام. انت شوف كيف علاقتك مع أبوك وأمك، شوف علاقتك كيف مع أخوانك، انت شوف علاقتك في البيت، سيبك من الشارع، لا تحكينا على الشارع، لأنه انت في البيت. إذا هم في البيت مبسوطين منك أوفر، أنا أقول لك انت أخلاقك زي الحلاوة 100. غير كده أسرف حالك يا حبيبي، انت حق الشارع، هذا شغل الشارع ما نعرف. اهم حاجه الرجل لازم يفهم انه مو كونه هو بيجيب الفلوس انه هو خلاص غلى اخذ الدنيا ولحس القدر. يا حبيبي لسه الحرمه ترى تعبانه اكثر منك، وهذا الفضل او التعب مو انا اللي ذكرته، ربنا ذكر في القران، ما ذكر تعبك انت، ذكر تعبها هي. والرسول عليه الصلاه والسلام لما جاء الصحابي سالوا من احق الناس بصحبتي، قال له امك ثم امك ثم امك، بعدين جيت انت في الاخر. الختام احب اذكرك بوصيه الرسول صلى الله عليه وسلم في اخر خطبه له، حتى قبل الاخيره ذكرها، استوصوا بالنساء خيرا. فبالتالي خلي بالك بالذات في اللغه هذه، لانها دائما عاله وثقلها كله على النساء، وحقيقه هي اساسا ما هي على النساء، المفروض هي شراكه بين الاثنين. اتمنى يكون الموضوع عجبك، وتحياتي، سلام عليكم. السلام عليكم. استكمالا لكتاب لغات الحب الخمس، والرجال من المريخ والنساء من الزهرة. قدامنا ما يقارب في الكتاب 4 ساعات ونص إلى 5 ساعات، لكن راح نقولها في 5 دقائق، فجوهد. وصلنا في الكتاب للغة الخامسة اللي هي الاتصال البدني، وهذه اللغة طبعا يعرف فيها في كتاب لغات الحب في البداية، ثم على طول يدخل على قصة، يشرح لك من القصة الموضوع بالضبط. وهنا الدكتور يحكي قصته مع زوجين اتعرف عليهم بعد لقاء من لقاءاته. المهم الزوجين دول راحوا البيت عندهم عشان يحكوا له المشكله، فيقول وجدت انهم رغم انهم شباب الا انهم حالتهم الماديه جدا عاليه، فشكيت في الموضوع، قلت ايش الحكايه، ليش هم كذا واصلين؟ فاكيد انه الرجل هذا يا انه مدمن عمل يا انه ورث الفلوس. فيقول بعد ما قعدت معاهم واتكلمت معاهم، فعلا الرجل كان مدمن عمل وعنده مشاكل مع زوجته. المشكله انه كان الرجل مو فاهم لغه زوجته وزوجته مو فاهمه لغته، فبالتالي كان الرجل عنده مشكله مع زوجته في التواصل البدني، وكان يستحي يقول لها الكلام هذا. في البدايه اول ما تزوجها كان يعني يلمسها بطريقه ما وهذا، ولكن مع الوقت هي ما كانت تفهم الموضوع هذا، فاعطته رده فعل كذا سيئه. فالادمي اخذ موقف، والموقف هذا كبر معاه وصار يكره يقعد في البيت، زي ما اليوم كثير من الناس يشردوا من البيت، تلقاه قاعد رايح القهوه، رايح مدري فين عند العيال، ما يقعد في البيت برغم انه احيانا يكون عريس جديد. فعلى الرجل اخذ زي الموقف وصار عنده مشكله وصار فوبيا، وصار يؤدي العمل، يضيع جهده دائما في العمل ويشتغل. هذا الشيء اللي خلاه يتطور كثير في العمل. ومع الايام الحرمه ما فهمت، او زوجته ما فهمت الشيء هذا، انه الرجل يبغى تواصل بدني، فهي صارت كمان تنشغل، صارت تطلع برا وتروح عند اصحابها، وهذا الشيء زاد البله طينه. من هنا الدكتور يجد مدخل انه يشرح لها انه زوجها عنده مشكله انه يبغى يتواصل بدنيا معها، ولكن يستحي يطلب هذا الشيء منها، وهذا الشيء اللي مسبب له مشكله اللي خلاه يبتعد عن البيت. وزوجته فهمت الموضوع بطريقه عكسيه وتحسب انه يكره البيت ويكرهها، وهي كمان بدات تشتغل او تنشغل عنه. فيبدا يقول لها وينبهها انه لازم ترجع تتواصلي معاه، وراح يرجع. وفعلا الرجل يتغير ويرجع كويس بعد ما يشرح لهم المشكله. انا ما راح ابحر واشرح لك الموضوع اكثر من كذا، لانه اذا تبغى تطلع على الموضوع وتاخذ تفاصيل اكثر في هذا الموضوع بالذات يمديك ترجع للكتاب. لكن هنا كتاب لغات الحب، كتاب المريخ يتكلم بشكل جميل ايضا في هذا الجانب. كتاب المريخ هنا يفصل فيها بشكل جميل، ويقول لك انه هي 3 انواع، في اللي هي القبلات، وفي الاحضان واللمس، وفي اللغه الحميميه. ويشرح لك بشكل جميل جدا انه اللغات هذه كلها مستخدمه، ولازم تلمس شريكك بالطريقه اللي هو يبغاها، مش بالطريقه اللي انت تبغاها، وفي الوقت اللي هو يبغاه مش في الوقت اللي انت تبغاه.
ويشرحها بشكل كبير جدا، لكن برضه ما راح اتطرق لها بشكل اكبر من كده، يكفينا هنا. ونرجع هنا لكتاب لغات الحب، وينبه كتاب لغات الحب انه الاطفال بالذات يستخدموا اللغات الخمسه وبشكل واضح، واكثر لغه مفضله عند الاطفال اللي هي اللمس. وهذا مصداق لحديث اللي حصل انه يوم الرسول عليه الصلاه والسلام كان قاعد وجاء اعرابي، والرسول كان قبل الحسن والحسين، فالاعرابي قال له انا عندي 10 ما قبلتهم، قال ماذا افعل اذا نزع الله الرحمه من قلبك؟ فلكن لازم تعرف، يقول لك انه ابنك اذا ما اعطيته اللغه اللي هي اللمس بالطريقه المناسبه، هذا الشيء اللي يخليه يبحث عنها خارج البيت، وهذه المشكله اللي تخليه فيما بعد قد يصير شاذ جنسيا او انه بيصير له مشاكل اخرى. الكتاب آخر ساعتين كلها يتكلم على الأطفال، يعني بشكل كبير جدا ومفصل، وينبهك إنه لو أنت شفت طفلك كيف تعرف إنه طفلك إيش اللغة اللي يحبها أو إيش اللي يفضلها. فيقول لك لو أنت شفته أعطاك هدية تعرف إنه يحب الهدايا، لو شفته هو قال لك بابا تعال العب معايا تعرف إنه هو يحب قضاء الوقت معك. ولقيت الولد يساعد الأولاد الصغار تعرف إنه يحب يقول لك اللغة الخدمية، ولقيته هو يمدحك وزي كذا تعرف انه هو يحب لغه التحفيز، ولو لقيته هو يتلمس فيك تعرف انه يحب التواصل البدني. فيقول لك خلي بالك انت لو عرفت اللغه لا تاذيه بهذه اللغه، فبالتالي الولد اللي يحب التواصل البدني او الاتصال البدني اصحك تضربه، فالضرب كف او الضرب على جسمه هذا شيء يؤذيه اذى جبار جدا. ولو هو يحب لغه التحفيز اصحك تسبه، فيقول لك السب هذا قد يخليه يتدمر شخصيا، وهذا يقول لك اكثرها مستخدمه. وهكذا انت بدك تستخدم السلاح هذا لانه الشيء اللي الواحد يحبه، فانت اذا استخدمته بالطريقه العكسيه يكون اكثر شيء مؤلم على هذا الشخص. وفي الاخير هنا الكاتب يبدا يوريك انت كيف تكتشف لغتك، ويعطيك عده طرق. فيقول لك شوف انت اذا كان انت تنتقد شيء دائما فهذه قد تكون هي لغتك، اذا انت تحب تقدم شيء او لغه شيء معين دائما تقدمه لشريكك في الحياه فهذه قد تكون لغتك. على العموم يبدا يديك عده طرق انت كيف تكتشف هذه لغتك، وقد تكون عندك اكثر من لغه. وينبهك على شغله مهمه، يقول لك انه الافضل انه انت تعرف لغتك وتكتبها في ورقه او تكتب بالترتيب، عندك اللغه الاولى كذا والثانيه كذا والثالثه كذا، وشريكك في الحياه نفس الفكره يكتب لغته الاولى الثانيه الثالثه، وانت وهو تبدا تتعاملوا مع بعض بناء على هذه اللغه، يكون افضل. يقولوا وتعد يعني تشجحوا بمراحل تقفز قفزات. ختاما انا ما شرحت الفصل الاخير بالشكل المطلوب ولا شرحته بشكل كبير، انا اطلعت فقط على بعض العناوين ولخصت بشكل كبير جدا لانه الموضوع حساس والفصل الاخير بالذات حساس. فالمهتم يرفع الشاشه ويسمع الكتاب. ولكن لازم تعرف انه لغات الحب مؤثره جدا، وهي من افضل الكتب اللي انكتبت سواء هذا او المريخ، ولكن هذا الكتاب الافضل. ونتمنى حياه جميله للجميع وهو مؤثر في حياتنا اليوميه. فتحياتي واتمنى يكون الموضوع عجبك. السلام عليكم.